صنع في الصين عبارة تشاهدها على كل شيء: الملابس، الأجهزة الإلكترونية، أدوات المطبخ، ألعاب الأطفال، وقريبا قد تشاهدها على الشمس. الصين تقترب من إطلاق شمسها الخاصة لتولد الطاقة بأقل التكاليف وأنجح الطرق. شمس الصين الاصطناعية جنون قد يتحقق قريبا. في الأول من يناير 2022، وبينما كان العالم يحتفل بدخول العام الجديد، كانت الصين تحتفل بطريقة مختلفة، فقد وصلت شمسها الصناعية لحرارة 70 مليون درجة مئوية، واستمرت ل17 دقيقة متواصلة بعد عمل استغرق 14 عاما والكثير من الأبحاث والمخاطر. علامة فارقة في تاريخ البحث العلمي، واختراع لم يتوصل إليه أحد تقترب منه الصين أكثر وأكثر. المشروع انطلق قبل 14 عاما دون أن يعلن عنه ودون تحديد وقت له، وكان الهدف بناء أول مفاعل اندماج نووي في العالم. في نوفمبر من العام 2018 أعلن علماء من معهد هيف الصيني أنهم نجحوا بتطوير المفاعل المطلوب، وهو مصمم لتقليد عملية الاندماج النووي التي تستخدمها الشمس الحقيقية والطبيعية لتوليد الطاقة، ليطلق عليه الفريق اسم الشمس الاصطناعية، فيما أطلق على المفاعل اسم توكاماك، وبقي تحت الاختبار في الأكاديمية الصينية للعلوم. علماء فيزياء استطاعوا تحقيق الإنجاز عبر استخدام حقل مغناطيسي شديد القوة تمكن من إبقاء غاز الهيدروجين معلقا داخل غرفة المفاعل، ذلك كله ضمن مشروع إيست المرعب للصين، الذي هو عبارة عن نظام للحجز المغناطيسي ويعتبر الأكثر تطورا في العالم، وهو أساس العديد من مفاعلات الاندماج الحديثة. وضع العلماء منذ البداية هدفا واضحا، وهو الوصول لحرارة 100 مليون درجة والحفاظ عليها لمدة 17 دقيقة كاملة، لتكون تلك الشمس الصناعية تملك حرارة أكبر ب6 أضعاف من حرارة الشمس الطبيعية. وقد نجحت الصين أخيرا بالوصول لحرارة 70 مليون درجة مئوية، وهي حرارة أكبر من حرارة الشمس الطبيعية ب5 أضعاف. كونغ تشانزو المسؤول عن التجربة قال إن العملية الأخيرة التي تمت تضع أساسا علميا وتجريبيا قويا لتشغيل مفاعل الاندماج. الصين وضعت ميزانية للمشروع بشكل كامل وصلت إلى 23 مليار دولار أمريكي، وتقول الأرقام إنها أنفقت حتى اليوم 840 مليون دولار فقط، وقد نجحت بالوصول لدرجات مئوية أكبر لكن بمدة أقصر، حيث وصلت إلى 120 مليون درجة مئوية لمدة 100 ثانية واحدة، ثم 160 مليون درجة مئوية لمدة 20 ثانية، فيما يبقى الهدف الرئيسي الحفاظ على درجة حرارة تفوق 100 مليون درجة لفترة طويلة مثل التجربة الأخيرة، وهو الأمر الذي سيؤدي لنجاح مفاعل الاندماج. ولكن ماذا ستكسب الصين من تلك العملية؟ المشروع سيمكن الصين من تحويل الهيدروجين إلى كميات هائلة من الطاقة التي تعتبر قليلة التكلفة بعد التشغيل، وبذلك تصبح الصين تملك مصدرا لا يتوقف من الطاقة النظيفة، كما أن تلك الطاقة ستكون دون غازات دفيئة أو مواد مشعة. يضاف لذلك أن مفاعلات الاندماج خالية من المخاطر المرتبطة بالانشطار،
في حين تستخدم حاليا محطات الطاقة النووية الانشطار، ما يعني أن الذرة تتقسم وتطلق طاقة يتم تسخيرها لتشغيل المولدات. ومع ذلك في الاندماج تتحد نواتان أخف معا لتنتج ذرة أثقل، وخلال تلك الأثناء تطلق كميات هائلة من الطاقة، ويمكن لتفاعلات الاندماج أن تطلق 4 أضعاف طاقة الانشطار. كل تلك العوامل والمزايا تجعل من المشروع الصيني أكثر أماناً لإنتاج الطاقة في كل من العملية والتأثير البيئي. وتقول الصين إن نجاح عملية التشغيل ومن ثم إدخاله بنجاح في الشبكات الكهربائية يمكن أن يكون حلاً بديلاً وجذرياً عن الوقود المستخدم في توليد الطاقة. الصين لا تقتصر مشاريعها على الشمس فقط، حيث تعمل في ذات الفترة على تطوير قمر صناعي للإضاءة، وتقوم الخطة على استبدال إنارة الشوارع بضوء القمر الحقيقي لكن بطريقتها، إذ تعمل على إطلاق قمر صناعي في السنوات القادمة، وستكون مهمة ذلك القمر مضاعفة إنارة القمر الحقيقي عبر إضافة وهج صناعي آخر له، ليكون بذلك أكثر سطوعاً ب8 أضعاف من القمر الحقيقي، وفي ذات الوقت يمكن التحكم فيه بسهولة ليضيء ما بين 10 إلى 80 كيلومتر. التجربة من المقرر أن تبدأ في مدينة تشينغدو بمقاطعة شيشوان، وهي من أكبر مدن الصين، إذ تضم أكثر من 14 مليون نسمة. وفي حال نجاح ذلك المشروع ستتمكن الصين من توفير 170 مليون دولار، والتي تدفعها كتكلفة لإنارة الشوارع. وعلى عكس الشمس الصناعية قوبل القمر برفض كبير، حيث أشار علماء إلى أن الضوء الصناعي قد يؤثر سلباً على الحياة الحيوانية، فيما اتهم معارضون لبكين السلطات باستخدام القمر كأداة للمراقبة. ورغم ذلك تؤكد الصين أن الضوء سيكون عبارة عن وهج خفيف ولن يؤثر على شيء. وما بين الشمس والقمر الصناعية تطور الصين كل جديد لها لتكتفي من كل شيء حتى الطاقة النظيفة. فهل ستنجح مشاريع الصين المجنونة تلك برأيك؟